اخوان اللي عندك هذا المشكل في الجولف 6، في الجولف 5، في التوران، تيغوان، تقريبا كاع les marques تاع الفولكس فاغن اخويا، هذا ال ressort كيعني بان راه عندك mode puissance. عندك ال ressort وال voyant moteur كيعلموك على الاعطال اللي كيكونوا عندك في المحرك. كما كان النوع ديالو العطل غادي يكون طالع فيه شي لامبه من هاد اللامبات، ال ressort ولا ال voyant moteur. الطوموبيل خويا العزيز فيها واحد المشكل تعرف اللي هو ساهل، وجاتنا في ال dépannage والسيد المهم حمقاتو هاد l'auto هادي، وهي فيها défaut اللي هو بسيط الاخوان اللي غادي نوريه لكم دابا. تبعوا معايا la vidéo خويا العزيز. الا كنت اول مرة تفرج فينا abonner القناه، خلي like، تعليق، اعاده نشر الفيديو، ما تكونش نحسه تستافد انت وحدك. يلا نشوفوا la vidéo. انتم الاخوان كما كتشوفوا démarrer démarrer، انتم الاخوان démarrage ما كاش. انتم كما كتشوفوا انت.